الكلبة يا العاهره يا بنت الزانيه، لا برد لك هذا ال live. والله ينعل جدين امك فين حطت راسها يا بنت الكلبه. يلا هو طلعي يا جدي ما تعاودي، يلا طلع العوجه. رجاء عندها الصاحب زيزون وكتهضر معاه audio. با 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 partagez ال live اخوتي، partagez. دابا حنا بغينا الصورة ديال لوطيل د رجاء، وبغينا الزيزون يطلع مداخله. ودابا حنا هربنا خوتي من شي حق، بغينا الزيزون يطلع مداخله. يلا طلعي الزيزون، طلعيه هكا تيهضر مداخله، طلعيه هكا كيهضر مداخله. الحوجه كتسمعي؟ شتي انتيا ما عندك ما تدي مني، تدي باش تنقص مني كالعوجه. انت عندك نقص. فاش عندك ملي كيقول لك بنادم معوقه، مع احتراماتي لكاع الناس اللي عندهم اعاقه، يا ربي تنجينا وتنجي الجميع. انت معوقه ذهنيا اولا، ومعوقه جسديا. ربي عوقك، راكي معوقه. ومنين كعايرناك بالمعوقه الهبيله مقنيه البواله واقفه، بقيتي تتكتبي في العناوين روتين مطرطق مع المعوقه في الطاليان. قلتي لهم ضربت خالتها وضربت جداتها. لا ضربتهم بصحتي، وعقبال ما تجي قدامي ونطحنك يا بنت الكلبه، كتسمعيني؟ عقبال ما تجي قدامي ونشتف على يماك بقدامي وما نحش بك العوجه، كتعرفيها. هذا هو الرد الاعتبار دراجع. ودابا خرجي قولي لهم عندها الصاحب في الدنمارك، صافي. شكون بحالي من فرنسا للدنمارك للطاليان، وراني مسركله. طلعي طلعي طلعي، تدي ما تعاودي العوجه. شتيها العوجه منين اختي بدات تتبكي على الشرف ديالها، يا قليله الشرف، يا عديمه الشرف، يا سرقت الدراري الصغار. منين بقات كتبكي كنت عاطيه وعد لنفسي انني ما غاديش منين نولد فيها الحرة. حني قاعك ام مريم، حني قاعك. كنت معاهدة نفسي انني ما غاديش نجاوب ياكم، ولاني على اختي نتلاح انا وياها، نتلاح على اختي في النار، على اختي الكلبة يا بنت العاهره نتلاح عليها في النار. راجلي قال لك باغيني بالصاحب في فرنسا وباغيني بالصاحب اللي في الدنمارك. خوتي متتبعين، انا راجلي قابل عليا الحباب، وهاد السيدة ما عرفتش مالها المشكل اللي عندها، وراجلي باغيني بصاحبي اللي في فرنسا. انت فاش دارك هادشي؟ قابل عليا، قابل عليا وساترني. فاش دارك هادشي يا العوجه؟ العوجه المعوقه اللي دهصاتك طوموبيل وما بغيتيش تسوبي، الهبيله عطاوك l'autorisation باش تدهصينا. الله ينعل جدك وجد الراقد حدا جدك يا بنت العاهره. شوفي انت راه عندي غير شلاضه، شي لو كنت كنتهنا متهنا مهنة انتقاد، قسما عظما قسما عظما تندخلك في اكتئاب. وراني كنهضر وكنراعي بعض الكلمات راه تردهم من دقيقة 90 ما كنبغيش ننطقهم. عرفتوا علاش المتتبعين؟ حيتاش كنهضر وكنفكر باللي مازال عندي وجه غنهضر به معاكم المتتبعين. كتسمعي الكلبة العوجه. يلا خرجي غدا قول لهم راجع عندها الزيزون في لوطيل وكتمشي عنده، وانا عندي الصاحب في امريكا. يلا قولي شي كذبه، قولي شي كذبه، قولي كاع. انت هاد الكذوب ديالك ما عندوش الحل. منعم داروا له عملية، ايوا ديك السيدة اللي قالت لك دارت له العملية تخرج تقول واش بصح دارت لذاك نسيبها عملية، تخرج تقولها، تخرج تفضح هاد النسيب اللي داير العملية ولادو غير مرقعين. انت كلشي ضربتي له في الرجولة ديالو الهبيله، الهبيله العوجه. انت كلشي كيدير داكشي اللي كيغضب الله. وراه دابا نشوفوا دابا خديجة اللي في فرنسا كدير داكشي اللي كيغضب الله. هذاك السيد دابا اللي راه معاك تحياتي ليه، قال حتى انت قلتي له كدير داكشي اللي كيغضب الله. حنا تنديروا داكشي اللي كيغضب الله. صاحبتك دابا اللي راكي كدافعي عليها كانت كدير داكشي اللي كيغضب الله. ودابا زعما بغينا نعرفوا واش هاد العالم كله تيدير هادشي اللي كيغضب الله. بغينا وانت كتحاربي هادشي اللي تيغضب الله. سبحان الله العظيم، سبحان الله. انت كتحاربي الناس اللي كيديروا الفساد. مسكينه على العوجه اللي هاربه غا في الرموكات اللي شاركوها الرجال في الطريق، شاركوها ما بقات صالحه لا من اللور ولا من قدام. كتسمعينا الكلبة تفو على امك يا الكلبة، تفو على امك ولا نسميك مراة. ما بقاتش في لسانها الكلبة الهبيله، الهبيله تلاقيني في بن سليمان، انا نجي عندك ما تجيش عندي. وانا درت لك، انا درت انا وياك تحدى الكلب. يلا ما بقاتش فراكي طورينو الخماقيه العربية، تنظمي راكي في الطاليان. وانا راه لا سهل عليا الله مشيت للطاليان، راه خص ديك المدينة تبان عليا، نهضر زوين. انا بنت العربية وما خماقياش بحالك في هضرتي، ما خماقياش بحالك. حنا بنات العربية وبنات pure العربية. العوجه الصبرة الصبرة. انا كنت عايشه في الطاليان كراني كنقول البلاطير ولا مطير. انا في العروبية والحمد لله ربي محبب فيا خلقه واكله طرف الخبز. وشنو قضيتي انت العوجه اللي في طورينو الهبيله اللي كتضربي في اعراض النساء؟ وكي جيتك العوجه وحكيمه، نوضي تحكمي راجلك، راه دابا هي راجلك ماشي انت راجلها. نوض حكم راجلك وضرب الفقد في كوبرا وقلب واش داك الولد ولدك ولا سارقه شي واحد. انا ما نقولكش ولدتي حرامي، انت سارقه داك الولد، داك الولد راكي سارقاه لمو عليه، ردي الطفل لمو. ومني كتقولي سيدك حميد كتقولي مثقف، بيني لنا الرجولة ديال سيدي حكيم. يلا نوضي خرجي تقياي وولدي وفرحي هاد الامة اللي كتتبعك. يلا هاد الامة اللي كتتبعك، قلتي انا راجلي مثقف، يلا راجلك ما مثقفش، راجلك سيد الرجال. يلا نوضيه يفرحك ويفرح المتابعين. يلا الحباب، ونعاص الله وعليك يا الكلبة، معنيين بك، راكي مخرجينك، راكي كتقولي شي كلمة راكي قاضياها، راكي قاضياها، مخرجينك تتنبحي كي الكلبة يا الجروه الجراضي. حتى انتي وليتي دولة وفيك رايه، وكلامك ما تيهولنيش، حيت اولا كون كيهولني راني كنجلس نتعاطى معاك. عرفتي شنو سبب هذا ال live هذا اللي يدك ما كتلحقش لقاعك باش توضاي؟ خرجتني اختي ومازال هذا ما زادش اللي غينزل لي على الكرامة ديال اختي، كتسمعي؟ مازال هذا ما زادش. وراه واحد السيد مع احتراماتي ليه خرج قال لك كلامك كله مصداقية. تحياتي لك سيدي الشريف، حيت انت ذكرتيني بسميتي، هذه جوج لايفات انت كتذكرني بسميتي. قلتي لهم الهبيله اللي في طورينو كلامها ما عندهاش ذرات ديال الكذب. انا نقول لك واحد الكلمة، دابا ملي كانت كتقول على صاحبتها سحاره وشربتها البولفاتاي، اذا داك الكلام كله صح. دابا انا كنتناقش معكم انا متتبعين، ومني قالت لها مني جيت عندك وانا ماشي في الوعي ديالي سحرتي لي، اذا داك الكلام كله صح. يلا المتابعين، ومنين ضربت لك في الرجولة ديالك، اذا انت داك الكلام قالتو فيك صح. ها دابا الهبيله مقنيه ولات عندها المصداقية على من؟ على الشرف ديال بنات حميد، هو ماشي مشكل. دابا يطول ويعجبني ان شاء الله. كتسمع الكلبة شو سبحان الله، الجوكر جا فيك غير انت، الجوكر العوجه الهبيله مو مونتيسورات مو بيزاكرات، جا فيك غير انت العوجه الهبيله القرعة السمراء. كتهضري وتشوفي في السما كي ديك النعجه المجنونة، وتوقدي شوية وتقادي، توقدي وكولي متوله. دابا حنا بنات العروبية والله ما نقدر ناكل قدام المتابعين بديك الطريقة العوجه الهبيله. تنظمي راكي في طورينو، راكي محشمه بناس طورينو. عجوزتك عاد عرفت علاش ما كتبغيش تبان معاك، حيتاش كتحشمي بيها، عروبيه بلديه خماقيه. الناس كتمشي لديك البلاد كيبان عليها الخير. كتسمعي؟ تنظمي لا في جلستك لا في هضرتك لا في لباسك، كتلبسي الابيض مع الكحل مع ال orange. وانا عروبية لا دات جلابه مع شان في الاخر، وعروبيه اصلا انا عارفه ان الناس عروبية. وشنو شنو شنو المستوى ديالك انت؟ شنو كتقدمي لهاد الناس؟ ها انت كتحاربي منعيشه، ما كانش الحبيب وغنصيفطك لبرا. تفو على امك الكلبة يا مو رجال، كتهضري على الرجال. وانا كنتحدى شي واحد في هاد السوشيال ميديا يطلع يقول لك عمرني شركت اللغة مع مريم. انا كنتحداك وجهي احمر. واش اللي كتبات شاده ستون مع الرجال في الواتساب؟ غير منعم شديتي معاه ستون عامين، ما عرفتي فين وصلتي انت وياه. ما بغاش يسمح في مرته ويتبعك العرجه، ما صالحالوش، ما كتعجبيش. خصو راجل، خصو الشكيليطه ديالو رويجي، الشكيليطه اللي كتحط له البيض المسلوق. انت شنو حطيتي؟ دري وسرقتيه لمواليه. بيني الناس شنو حطيتي الهبيله العوجه، بيني لنا شنو حطيتي. ما رجع كون جيتي تولديها لا الشارفه الهارفه، الشارفه الهارفه كون جيتي تولديها وكراك ولدتي ربعه بحالها. ساعة ربي ما عطاكش، ربي حرمك من كريشتك. يا ربي تفرح كل مسلمة الا انت العوجه. ربي عاد عرفت ربي علاش قصدك بالذريه ما عطاهالكش. كتسمعي؟ بالسوالات عليك تيكونوا عندك الاولاد بحالنا، بالسوالات عليك العوجه ما جايباها لا من خوتي جنبي بحال وقف لي الطيحانه. الحباب سمحوا لي بقاو معايا، راه مازال غنعطي الهبيله، ما تمشيوش عندك وتنعسوا. الليلة راها في العماريه. امك. دابا حنايا قلتي مساخط، حنا مساخط، المتتبعين حنا مساخط. بغيت نقول لكم اخوتي، فين امي الهبيله؟ طلعي لنا امك، حيت ديك المرة كنتي طلعتي واحد الام. انت فيما كانت شي ام ديال شي قناة كتطلعيها، انت خدمتك تتفضحي الاسرار ديال الناس، اللي عنده شي سر تتفضحي. ولا يعرف دابا بلاتي مع بالك كون كان الزيزون كاين غادي ترحمينا انت وما تطلعيش معاك مداخله. انت طيطيفه طلعتيها. عرفتوا عواطف اخوتي المتابعين؟ انت طلعتي عواطف بالسوالات عليها والناس كتشالي. عاد غيطيح بين يديك الزيزونه الهبيله العوجيه العاهره يا المشروكه. وغترحمينا معاك تبغينا تبارك الله. دابا انت الهبيله كتعاينينا نلحسوا لك الكابة، وتما غتقعدي على القرعة نص بلاصة. عمر الكابة ما تلحس لك وتلحس اللي بحالك، كتسمعي؟ عمر الكابة ما تلحس لك. ودابا رجاء راه غلا بغات تجاوبك. لكن من بعد هاد ال clash اللي عطيتك ترد عليك وعاد يهمها كلامك. بلاتي ميمو ايه قالت لك بغيت نسمع ال vocal ديال زيزو. دابا هضرت قالت لهم راه رجاء كتبات شاده التليفون، كتبات شاده التليفون كتهضر هي وياها اوديويات هي وزيزو. انا خلاص لي فرنسا هذاك دابا صافي، هذاك لي فرنسا. ونعت الله وعليك، نعت الله وعليك الهبيله الهبيله. حنا رجالنا باغييننا بالصحاب وباغييننا بالحراميين. بدلي شوفي شي شويش لهيه العربي، شوف شي شويش لهيه العربي. راك حماضيتي وبسلتي، راه صباح عليك الحال العوجه صباح عليك الحال. عقلتي ملي كنتي كتقولي لصاحبتك البول كتخمريه في القراعي وكتشربيه كتشربيه ليه؟ عقلتي ملي حطيتي واحد الكذبة قلتي لهم جبت لها 400 صابون.